السلام عليكم، الله يمسيكم بالخير. اليوم طلعت الجبل خصيصا لهذه الشجرة. هذه الشجرة نسميها شجرة العتم. شجرة العتم تعيش المناطق الجبلية بكثرة. هذا نسمع والله أعلم يقول إن هذه الشجرة شجرة الزيتون الجبلية. الحين مو وقت فيها، أنا شفتها قبل فترة يطلع فيها حبات، يطلع فيها حبيبات، حتى كنا ناكلها، يمكن نراها في الغنم. وهذه عن قرب حتى حتى الشجرة هذه نفس شجرة الزيتون الموجودة الآن في تبوك، في المناطق في الجوف يستخرجون منها الزيتون، نفسها هي. سبحان الله. وهذه ناخذ منها المساويك، مساويكها لذيذة جدا ومعروفة. خشبها يقولون يستخدمون للقطران. قطران هذا يعتبر علاج للأغنام، الحيوانات. هذه الشجرة معمرة كبيرة، معمرة جدا. والله يمسيكم بالخير. هذه أكيد إنها معروفة عند البعض. هذه نخليها، لازم نوضح لكم. هذه نسميها أم زياد. أم زياد هذه توكل، فيها مرارة شوية ولكنها حلوة. يقولون والله أعلم، ماني طبيب ولا بسوي دعاية عنها، إنها مفيدة للي عنده ارتفاع في نسبة السكري في الدم، لأنها مرة وتؤكل. هذه تؤكل. جميلة جدا. أم زياد. ما شوف مع المطر إن شاء الله راح تزبط. في شيء ما طلع باقي، دورت عليها يلا حصلت هذه. والله يمسيكم بالخير.